في 30 مايو سنة 2007 اجتمع اتنين من أشهر العقول اللي صنعت الثورة التكنولوجية في العالم، ستيف جوبز وبيل جيتس، في مؤتمر تحت مسمى كل الأشياء بتتحول إلى العصر الرقمي، اللي نظم في ولاية كاليفورنيا. بيل جيتس أسس شركة مايكروسوفت سنة 1975، وستيف جوبز أسس شركة أبل سنة 1976، يعني الفرق بينهم كان سنة واحدة بس. وفي خلال 30 سنة اتبادلوا لقب العلامة التجارية الأكثر قيمة في العالم. كان كل واحد فيهم بيجتهد إنه يسيطر على عصر التكنولوجيا الجديد. اتكلم كل واحد فيهم عن إنجازات ومساهمات شركاتهم في صناعة التكنولوجيا. ولكن قبل المقابلة دي اللي كان من النادر انها تحدث، كان هناك تاريخ مشترك بينهم بيمتد لأكتر من 30 سنة، شاهد التعاون بينهم في بعض الأوقات والمنافسة الشرسة في أوقات تانية كتير، والحرب الكلامية والتصريحات الحادة لكل منهم ناحية التاني، وتاريخ طويل بين الحب والكراهية والصداقة والعداء. اتقابلوا لأول مرة في أواخر السبعينيات بعد ما تمكن ستيف جوبز وشريكه ستيف وزنياك من تطوير كمبيوتر أبل وجهاز ماكنتوش. اهتموا انهم يستخدموا فيه برمجيات شركة مايكروسوفت، فذهب ستيف جوبز إلى سياتل مكان تواجد بيل جيتس، وتوصلوا لاتفاق إن مايكروسوفت تزود أبل بالبرمجيات. في الوقت ده كانت مايكروسوفت بتعمل أيضا لصالح شركة اي بي ام اللي كانت أكبر مستحوذ على سوق الكمبيوتر في الوقت ده، وده تسبب في خوف جوبز اللي كان قلقان من سرقة مايكروسوفت لتكنولوجيا واجهة الرسومات اللي بتميز جهاز ماكنتوش عشان تستخدمها في تحقيق أهداف خاصة بها. في سنة 1983 كانت مايكروسوفت بتعمل على نظامها ويندوز. عرف ستيف جوبز ان نظام ويندوز بيستخدم واجهة رسومات مشابهة للرسومات اللي بتستخدم على اجهزة ابل. في الوقت ده دعا بيل جيتس الحضور لكاليفورنيا واحتد عليه وقال له: انت تدمرنا، لقد وثقت بك والان تسرقنا. صياح جوبز لم يؤثر في جيتس، اللي قال له ان هما الاتنين عارفين بان فكرة واجهة الرسومات ليست من افكار اي منهما، وانها في الحقيقة بتخص شركة زيروكس، وان ابل ليس لديها حصريا ما يثبت تطويرها لهذه التكنولوجيا. وهناك اكتر من طريقة للنظر الى هذه المسألة، واعتقد ان الامر اشبه باننا وانت عندنا جار غني بيسمى زيروكس، وبعد انا ما اقتحمت بيته لسرقة جهاز التلفزيون الخاص بيه اكتشفت انك انت قد سرقته فعلا. وده فعلا اللي حصل، لان في سنة 1979 قام احد مهندسي ابل بزيارة مركز البحوث التابع لزيروكس، واطلع على جهاز الكمبيوتر اللي كانت بتطوره الشركة واللي كان بيسمى ألتو. وجوبز اعترف بعد كده بان واجهة الرسومات كانت مستوحاة من التكنولوجيا الخاصة بشركة زيروكس. بعد إصدار ويندوز في سنة 1985 واستخدم فيه واجهة الرسومات اللي كانت بتستخدمها أبل، الاتنين أداروا ظهرهم لبعض. قال جوبز: لقد قاموا بكسرنا تماما، لأن جيتس لا يمتلك أي ذرة خجل. ورد جيتس: إذا كان يعتقد ذلك فقد دخل حقا في أحد مجالات تشويه الواقع الخاصة به. ستيف جوبز وبيل جيتس بدأ كل واحد فيهم يطعن ويشوه في شخصية التاني. وصف جوبز جيتس بأنه عصا في الوحل، وقال جيتس إن جوبز كان غريب ومعيب بشكل غريب كإنسان. وفي 1995 قال جوبز: مايكروسوفت تصنع منتجات من الدرجة الثالثة. وفي أواخر التسعينات كان شركة أبل في خطر كبير من الانهيار، عندما انتقل جيل إيميليو الرئيس التنفيذي لشركة أبل لشراء نيكست في عام 1996، وأعاد جوبز إلى شركة أبل. قال جيتس الإيميليو معلقا على عودة جوبز: أعرف تقنيته، إنها ليست سوى نظام يونكس دافئ، ولن تتمكن أبدا من جعله يعمل على أجهزتك. ألا تفهم أن ستيف لا يعرف شيئا عن التكنولوجيا؟ إنه مجرد بائع ممتاز. لا أصدق أنك تتخذ مثل هذا القرار الغبي. ولم يكن لدى جوبز أي رحمة عندما قرر جيتس ترك مايكروسوفت في عام 2006 للتركيز أكثر على مؤسسته الخيرية. قال جوبز: بيل غير مبدع في الأساس ولم يخترع أي شيء أبدا، ولهذا أعتقد أنه أكثر راحة الآن في العمل الخيري من التكنولوجيا. قال جيتس في عام 2010: لا يوجد شيء في جهاز الآيباد يدعوني لأن أنظر إليه وأقول أتمنى لو أن مايكروسوفت هي التي قامت بذلك. وقال جوبز: المشكلة الوحيدة في مايكروسوفت هي أنهم ليس لديهم ذوق، ليس لديهم طعم على الإطلاق. وأنا لا أعني ذلك بطريقة صغيرة، أنا أعني ذلك بطريقة كبيرة، بمعنى أنهم لا يفكرون في الأفكار الأصلية ولا يجلبون الكثير من الثقافة إلى منتجاتهم. في خلال 10 سنوات أصبح ويندوز 95 هو نظام التشغيل الخاص بكل أجهزة الكمبيوتر الموجودة في السوق تقريبا، وأصبح بيل جيتس أغنى رجل في العالم. وفي عام 1997 واجهت أبل مشاكل مالية كادت أن تدفعها لحافة الإفلاس. في الوقت ده تدخل جيتس وأنقذ جوبز، والاتنين قرروا ينسوا الماضي ويركزوا على المستقبل. وفي 6 أغسطس من نفس السنة أعلنت الشركتين عن توقيع اتفاق تاريخي بعد تسوية النزاعات بينهم حول براءات الاختراع وغيرها، وكان الاتفاق ده في مصلحة الطرفين.
التزمت مايكروسوفت بتوفير برنامجها اوفيس على اجهزة ماك لمدة 5 سنين، وفي المقابل وافقت ابل على جعل انترنت اكسبلورر هو متصفح الويب الرئيسي على ماك. وقامت مايكروسوفت ايضا باستثمار ما يقرب من 150 دولار في ابل في صورة اسهم ممتازة لا تتمتع بحقوق تصويتية. وعلى الرغم من ان ابل كانت شديدة الحذر تجاه مايكروسوفت في الوقت ده، قال جوبز ساعتها عبارته الشهيرة: علينا ان نتخلى عن الفكرة القائلة بانه من اجل فوز ابل يجب ان تخسر مايكروسوفت. كانت الصفقة مفيدة بشكل كبير للشركتين، فابل حصلت على المال اللي كانت في اشد الحاجة اليه، واستفادت مايكروسوفت من تخفيف حدة الانتقادات الموجهة اليها في ذلك الوقت حول ممارستها الاحتكارية بانها انقذت منافسها الضعيف. ومن الوقت ده اصبحت ابل في قصة صعود لا مثيل لها، وتحولت من شركة بتواجه شبح الافلاس الى اكبر شركات العالم من حيث القيمة السوقية. ال 150 مليون دولار اللي استثمرتها مايكروسوفت في ابل كانت عبارة عن 150 ألف من الأسهم الممتازة قابلة للتحويل لأسهم عادية، وكان سعر السهم وقتها بيساوي 8.25 دولار، ويمكن استرداد قيمتها بعد 3 سنين. سنة 2001 قامت مايكروسوفت بتحويل جميع أسهمها إلى أسهم عادية بلغ عددها حوالي 18 مليون و100 ألف سهم. وسنة 2003 باعت مايكروسوفت حصتها في أبل بالكامل. وهنا يجي السؤال: لو ان شركة مايكروسوفت ما باعتش اسهمها واحتفظت بيها، كانت تساوي قيمتها كام النهارده؟ سهم ابل تم تقسيمه 3 مرات من وقت الاتفاق بينهم. الاولى في سنة 2000 لما تم تقسيمه بنسبة 1 ل 2، وفي 2005 تم تقسيمه ايضا بنسبة 1 ل 2، وفي عام 2014 تم تقسيمه بنسبة 1 ل 7، اي ان السهم الواحد اصبح 7 اسهم. لو ما قامتش مايكروسوفت ببيع اسهمها في ابل واحتفظت بيها، كانت ال 150 دولار اللي استثمرتها قبل حوالي 20 سنة بتساوي تقريبا ما لا يقل عن 40 مليار دولار. وهنا تيجي مفارقة غريبة: ابل كانت اكتر قيمة سوقية من مايكروسوفت، ولكن بيل جيتس كان اغنى من ستيف جوبز. قبل وفاة جوبز في اكتوبر 2011 كانت القيمة السوقية لابل بتقترب من 350 مليار دولار، بينما كانت القيمة السوقية لمايكروسوفت بتساوي حوالي 194 مليار دولار. والارباح والايرادات كانت لصالح ابل، ورغم ده كان بيل جيتس اغنى بكتير من جوبز. في ايه السر؟ عند طرح مايكروسوفت للاكتتاب العام، احتفظ المؤسسين بكمية كبيرة من أسهم الشركة أصبحت فيما بعد بتساوي ثروة كبيرة. ستيف جوبز فعل نفس الشيء مع أبل، ولكنه باع هذه الأسهم حين ترك الشركة في سنة 1985 بعد خلاف مع مجلس الإدارة. ستيف جوبز بنى ثروة لنفسه من خلال الاستحواذ على حصة الأغلبية في شركة بيكسار في عام 1986، وبعد ذلك عاد مرة أخرى إلى أبل اللي استحوذت على شركته الأخرى نيكست مقابل 400 مليون دولار، ولكنه هذه المرة لم يحصل سوى على شريحة صغيرة من أسهم أبل. بعد عدة سنوات من عودته لأبل، حاولت الشركة مكافئته عن طريق خيارات الأسهم بشكل غير قانوني، ولكن الجهات التنظيمية رفضت إن ده يحصل. وبعدها فضل يعمل لدى شركة أبل مقابل دولار واحد سنويا. ويقال إن ده كان في سنة 1997 بس، لما أصبح المدير التنفيذي لشركة أبل ودخل موسوعة جينيس للأرقام القياسية كأقل مدير تنفيذي بيتقاضى أجرا. عند وفاته كان الجزء الأكبر من ثروة جوبز بيتركز في حيازاته من أسهم ديزني اللي حصل عليها لما اشترى شركة بيكسار، وما كانش بيمتلك الكثير في شركة أبل اللي أسسها وأدارها لتصبح شركة التكنولوجيا الأكثر نجاحا في العالم. كل المتابعين في العالم بيقولوا إن من غير المحتمل إن تكون أبل فيما هي عليه الآن بدون مايكروسوفت، أو مايكروسوفت بدون أبل. ومع كل ده وبطريقة غريبة في النهاية بتتحول كل الانتقادات بينهم إلى احترام. قال جوبز عن جيتس: أنا معجب به للشركة التي أنشأها، إنها رائعة وقد استمتعت بالعمل معه، إنه ذكي ولديه في الواقع حس دعابة جيد. وبعد وفاة جوبز قال جيتس: أنا أحترم ستيف، كان علينا العمل معا، لقد حفزنا بعضنا البعض حتى كمنافسين، لا شيء مما قالوا يزعجني على الإطلاق. إن جوبز كان عبقريا يتمتع بجاذبية طبيعية كزعيم، يتمنى جيتس نفسه بأن يتمكن من تقليدها. لقد كان ساحرا في تحفيز الناس بشكل كبير، وبعد ذلك كنت أنظر إلى الناس وأراهم مفتونين. بيصف جيتس الفترة التانية اللي قضاها جوبز في شركة أبل واللي انتهت بوفاته بنوع نادر من سرطان البنكرياس في عام 2011 بأنها فترة استثنائية. كانت شركة أبل في طريقها للموت قبل عودة جوبز، ولم يكن هناك فرصة على الإطلاق أن تعود بدونه، ولا أحد يستطيع أن يفعل ما فعله هناك. لم أكن لأفعل ذلك، ولا أعرف أي شخص يمكن أن يفعل ذلك. من المؤكد ان بيل جيتس وستيف جوبز كانوا شخصيتين مختلفين تماما، وكان بينهم علاقة بتتأرجح بين التقارب والتنافر وبين التعاون والتنافس، لكنهم اتفقوا في انهم تركوا الجامعة ليتفرغوا لتحقيق احلامهم وطموحاتهم، واتفقوا في رؤيتهم الفردية في ان كل واحد منهم في الحقيقة كان يريد تقديم افضل شيء لجيل المستقبل. دائما مرحبا بكم، ودمتم بخير.